مختبر، من اشعه، من عمليات، من امور اخرى، كل الامور هذه، وان يجب الاهتمام بذلك، وان تعاونكم خلال تعاونكم نستطيع ان نقضي على هذا الوباء اللعين، نستطيع ان نقضي عليه. الصين قعدت 25 يوم، 25 يوم ما لا واحد يتحرك في الشارع. شوفوا هسه الصين خلصت من هذا الوباء.